عنبه يا صابر، عنبه الفلاني، يعني ده ابنك الدنيا كلتها ما لقيتش غير المحروقه دي. بركه انك قلتها يابا بلسانك، عنبه الفلاني يعني بنت اخوكو من لحمك ودمك. لحم تنسل من على عظمه ودم صايز زي الميه، ولا نسيت كلامه ما زمان على ابوك عباس الفلاني فرع شطاني ما يلزمناش، عباس الفلاني عمدة الحرمية والنصابين، عباس الفلاني سرق الأرض ودايس العرض واكل مال اليتامى. انت يعني يا حاج ما اكلتش المال؟ انت بتقول ايه يا انا؟ انت بتخرف تقول ايه يا صابر؟ تصدق الكلام ده على ابوك يا صابر؟ بقول لك ايه يابا؟ الخناقة دي خناقتك انت وانا ماليش صلاح بيها. مالكش صلاح ازاي؟ يعني تشوف ابوك بيتهان وبيتداس على كرامته بالصرمة القديمة وتروح للبيت اللي كسرني وتركع قدامه. يعني ما ركعتش يابا. والنبي ايه؟ تقف بالساعات تحت الشجره في انصاص الليالي مجعوص كده ومستني السنوره تطلع لك وتحن عليك، وما تبقاش راكع ومتدهول على عينك وعين اللي خلفوك. يابا فهمني، انا انت ايه؟ انت خبتك ما وردتش على حد، ياكش تكون فاكرني نايم على وداني ولا لمحتك كده بالصدفه. لا لا يا دكتور، ده انا صحالك كويس قوي قوي، وعارف الشجره اللي بتقابله حداها يمه الرياح. رياح؟ ما هو ده المشوار الاخبر اللي انت رحته نهار ولادة الجاموسي. حصلش. لا حصل حصل، يعني الباشمهندس يسيب لك الجاموسه بتاعته تستفرد بيها وهو يجي يولد جاموس تاني. يابا انت بتقول ايه؟ لا اخوها ولا امها ولا اي مخلوق في الدنيا يعرف اني بشوفها. تبقى احمر يا صابر، تبقى احمر. يا خساره العالم اللي علمته لك، كله راح في الوبي، كلهم عارفين يا صابر، ومش عارفينه بس، لا هم اللي مسلطين عليك الهبله البايره اللي حلتهم عشان يقيدوني انا. كفايه يابا الله يرضى عليك، ما تسودهاش في وشي اكتر من كده. اسودها في وشك ايه يا عبيد؟ ده انا ببصرك يا صابر. وانا مش عايز اتبصر، انا عايز افضل معني كده ومطلصم وداني علشان اداوي الكره اللي في قلبي وما اشوفكش اوحش من كده. كره؟ انت بتكره ابوك يا صابر؟ بقول لك ايه يابا، اعتقني الوجه الله وسيبني في حال الله يخليك. اسيبك ازاي؟ انا لازم افهم معناته ايه الكلام ده يا ابني فهيمه. روح اسالها يابا، روح قبر فهيمه واركع قدامه واسالها، قول لها معناته ايه الكلام ده، اهو يمكن ساعتها تدلك. روح قبر امك واسالها. ايه؟ اسالها ازاي؟ عملت ايه يا حاج؟ طمني. عمل اسود وبنيل بستين نيله يا خلف، الواد خلاص اتجنن، البت بينها سحرت له ولخبطت كيانه. خراشي يا خراشي يا خراشي يا باب الحلل وسواد الطين على دماغك يا عنبة. انا اعمل انا ايه دلوقتي في المصيبه دي؟ المصيبه الجمل اللي جات لي دي؟ يا خبر اسود، ما ترني يا صابر، ما تتكلم يا صابر، انت هتبني غير انا لوحدي. يا خراشي عبد الله جاي بكره للواد كده ينطخ في نافوخه ويروح يحكي له على اللي شافه. هتعملي ايه يا عنبه؟ هتعملي ايه يا عنبه؟